هي جمعيات نسائية وشركات أخذت المبادرة لتجعل من شيء ضار شيئا نافعا. نساء اجتمعن ليحولن من مادة البلاستيك التي تحتاج إلى 450 سنة لتتحلل في البيئة إلى منتوجات تقليدية وحقائب يد ومفروشات مميزة. منتوجات إيكولوجية ببصمة مغربية عصرية أصبحت اليوم تسوق من خلال معارض وصفحات الإنترنت، كما تجد إقبالا واسعا من طرف المغاربة والأجانب. هند صدقي تعرفنا على قصص هؤلاء النساء، لنشاهد. تخرج شركة كون منتجاتها التي تجمع بين الإبداع الفني والعمل ذو الطابع البيئي في تنزيل لأهداف الشركة التي قررت ألا تكون مجرد ماركة عادية، مركزة على التكامل الاجتماعي والتنمية المستدامة من خلال الالتفات إلى قضية أضحت حاجة ملحة في الواقع البيئي للمغرب، وهي إعادة التدوير. Koun, c'est la première entreprise sociale d'insertion au Maroc qui met le upcycling au service de l'insertion professionnelle de jeunes en situation précaire. En fait, on a créé ce projet pour deux raisons. D'une part, pour aider des jeunes qui n'avaient aucun diplôme, aucune formation professionnelle ou qui n'avaient pas terminé l'école, pour les aider à trouver un emploi. Et d'autre part, pour proposer une solution de recyclage des déchets. Au vu de tous les déchets qu'on trouve dans la nature ou dans les décharges qui ne sont pas recyclés, on a fait en fait de deux problèmes une solution en créant Koun. جمع النفايات كاين جوج ديال الطرق. الطريقه الاولى هي اننا مثلا ملي كنديروا مع شركات كيخلصوا واحد القدر المالي اللي هو قليل، اللي هو غير باش الشخص كيقدر يجي عندهم باش يجمع النفايات من عندهم كل مره بوندون اون بيريود ديال عام ولا حسب الكونطرا اللي كنسينيو، وكنحطوا على لور ديسبوزيسيون دي غران ساك باش يقدروا جوستومون يديروا ديك لو تري ديال النفايات، وهذا كيكون بالخلاص. اما بالافراد ملي كيكون اشخاص اللي هما يسون سونسيبل لهاد لا كيسيون ديال لو ريسيكلاج ديال لو برودوي اكسيتيرا، كيديروا هما العزل ديال لي برودوي ديال النفايات ديالهم وكيجيبوهم لنا لهنايا سبيسيالمون باش ما كيخصهمش يخلصوا شي حاجه زعما بوغ فيغ سا. يكون عندها جوج ديال الطرق باش كتكون هي حاضره. عندها طريقه اللي هي ديريكت كتكون في دي بوتيك في بليزيور فيل، كاينه في الرباط، في كازا، في غابه، في طنجة، ومازال ان شاء الله اون فا اسيي ديتاندر اوسي لو ريون ديال زعما لا كوفرتور ناسيونال. وكاين لا فاصون ديريكت اللي هي ان لا بيرسون اللي بغات مثلا تشري لي برودوي اللي هما ديجا اكسبوزي في لو سيت ويب ديالنا، تقدر تختار لو برودوي اللي بغات تباسي كوموند باغ ميل، احنا كنصيفطوا لها لو شوا دو كولور اللي بغات، لو ديزاين اللي بغات اكسيتيرا. هاد الشباب هادو كانت الرؤيه فكان الهدف اننا حنايا نستقطبوهم لعندنا ونعطيوهم واحد التكوين اللي هو ما كيدارش في وقت طويل بزاف، اللي منه غيتعلموا دغيا مهنه وجديده ما كايناش في المغرب بزاف، ومنها يقدروا يخرجوا جوستومون اشكال فنيه كيف ما كتشوفوا بحال دابا هاد المخده هذه مصوبه في لاتولي دو تيساج، عندنا حتى هاد لو ساك هادو كلهم شباب ديال بلمسيك اللي كيصوبوها اللي داروا التكوين معنا. كيف ما كتشوفوا كاين اشياء فنيه اذا من لو ريسيكلاج بحال هاد لو لومينير ديال اللي مصوب لو ريسيكلاج ديال البلاستيك، وبيان سور كاين حتى مثلا في لاتولي ديال كارطون اي بابي كيف ما غتشوفوا من بعد كيخدموا جوستومون على الباكيجينغ او على مثلا الطباعه على الورق اللي هو تم الريسيكلاج ديالو او اعاده التدوير ديالو. فهذا العمل هذا عنده كما قلنا جوج ديال الاهداف. الشركة فكرت في حل مبدئي لمشكل النفايات الذي تعاني منه مدينة الدار البيضاء لتكون أساس صناعاتها المعاد تدويرها. جمع النفايات يتم وفق آلية منظمة بمنح فرصة لبعض الشركات الخاصة للمشاركة في تحقيق هدفها البيئي أو لأشخاص ذاتيين وفرزها من أجل إعادة توزيعها على ورشات التصنيع. الوغ العمليه كتكون هو عباره عن في الاول كيديروا لا بريباراسيون ديال لاشين اللي هو الخيط الكحل اللي كانت اللي عندها تما اللي كانت كتوجد. من بعد من لا بريباراسيون ديال لاشين كتجي كتكون جاتنا لا ماتيير بروميير. لا ماتيير بروميير كنديروا اول حاجه هو الفرز ديال على حساب النوع ديال الماده، كنفرزوا على حساب اللون، على حساب النوعيه ديال الماده، واش قطن واش بوليستر. من بعد كنبداو نشكلوا على حساب
يا اما مثلا كنبغي واحد لابياس اللي تكون فيها غير الثوب ديال القطن مع البلاستيك، او لا كنشوف على حساب اللوان. بالنسبه للتصميم كيكون يا اما تدخل خارجي من عند شي مصمم، يا اما كنكون انا، ولا الاغلبيه ديال الوقت كنكون انا مع البنات، حيت التصميم ديما كيكون مرتبط بالنوع ديال الماده اللي وصلتنا ديال لي ديشي. وشي مرات كيكون اجتهاد من المستفيدات، هما كيعبروا على المعارف ديالهم. كاين مثلا اللي كتكون من شي ريجيون في المغرب كتكون مولفه، كتشوف واحد لي موتيف كتبغي تدخلهم مع في لي برودوي ديالنا. جاو عندنا في الاول بدينا مع 16 البينيفيسيار اللي درنا لهم لا فورماسيون، ومن بعد اختارينا منهم اللي بقاو معنا هنا في الورشه، وكاينين اللي ما سعفهمش الحظ انهم يبقاو معنا، ولا كانوا عندهم اختيارات اخرى انهم في مجالات اخرى يكملوا فيهم لا كارير ديالهم. كانت مواكبه معهم باش يندمجوا في شركات اخرى او لا يديروا دي فورماسيون وحدين اخرين. اليد العاملة هنا فئة محددة تستقطبها كون من الشباب ممن لا يتوفرون على عمل ولا على أي تكوين، وكهدف آخر تقدم كون مساعدة اجتماعية لهم بتكوينهم في المجال وإتمام العمل داخل الشركة، أو منحهم فرصة تدبير مشاريع أخرى بالمهارات التي اكتسبوها من التكوين هنا. عندنا البوليتيلين، البوليبروبيلين، البي تي هو لي بوتاي ديال الماء اللي كاينين حاليا. ناخذ ليكزامبل ديال البوليتيلين او دونسيتي. نورمالمون كنشدوه كندخلوا نغسلوه ونيطوايوه، ندخلوا للبرويور باش كان يتقطع ويعود عنده اون فورم ديال لي غرانولي ولا دي بايات، ومن بعد عاد كنحاولوا نبغوا ترانسفورميوه. سكي في الفلاتولي عندنا حنا équipé de 3 procédés ou 3 machines. La première machine, c'est l'injection. Deuxième machine, c'est four à compression. Troisième machine, c'est l'extrusion. Et chaque machine a des spécifications, a les articles qui sont ouverts. Normalement, le broyeur, qui prépare les gros objets sous forme de granulés. ومن بعد هذا بروسيدي وهذا بروسيدي وهذا بروسيدي سويفون هذاك الارتيكل اللي بغينا حنا نخرجوا كنستعمل البروسيدي اللي خصو يدار. نجدوا في جهه الدار البيضاء بالضبط في منطقه بن مسيك ومنطقه الهرويين. كنشتغلوا عبر 4 ديال الاقطاب. كاين القطب ديال التربيه والتعليم. الا بغيت نهضر كرقم ممكن نقول بان خدمنا مع ازيد من 1200 طفل. فيما يخص البرنامج ديال التربيه او ديال التكوين والادماج المهني كنخدموا سنويا مع ازيد من 1000 شاب، بمعنى كندمجوهم كنواكبوهم باش يدمجوا في سوق الشغل. اللي كيجي هو هذا القطب ديال رياده الاعمال الاجتماعي اللي هو سو فورم دا بروجي اللي هو ريسورسين ولا مارك ديالو اللي هي كون. بما ان الجمعيه عندها تجربه ديال سنوات هذه في الادماج المهني والاجتماعي، ففكرت انطلاقا من هذه التجربه هذه اللي اكيميلاتها انها تزيد واحد الحاجه اللي هي تفكر حتى هي في توسكي انفيرونمون، في ما هو بيئي. دونك الفكره شنو هي ان خدات التجربه ديالها في الادماج المهني مع الشباب، زادت عليها لونفيرونمون، من ثم جات هذه الفكره ديال خلق هذه الشركه الاجتماعيه الادماجيه. Les membres de l'association, ce sont des gens de Darboza qui ont une sensibilité environnementale et une sensibilité sociale et qui ont envie de faire du bénévolat et qui ont envie surtout d'améliorer les conditions de vie à Darboza. Alors Darbna, c'est une association qui avant tout vise à préserver l'environnement à Darboza, donc c'est une association vraiment locale. Au début, on est vraiment parti sur le sac plastique parce qu'en 2015, donc c'était avant la loi d'interdiction sur le sac plastique, il y avait énormément de plastique dans les campagnes, sur les plages, et les constats étaient vraiment alarmants, attristants. Et c'est l'idée, c'est vraiment avec les sacs plastiques que l'idée de ce projet a émergé, parce qu'on s'est dit mais comment est-ce qu'on pourrait faire en sorte que les gens soient motivés à ramasser les sacs plastiques et que ces sacs plastiques soient réutilisés et recyclés. Et donc on a cherché sur internet, on a fait nos recherches et on s'est aperçu que dans le monde il y avait d'autres projets qui mettaient en avant des femmes et qui s'étaient organisées et qui
grâce à leur savoir-faire, ont pu réutiliser les sacs plastiques comme une matière première à part entière. Et l'avantage, c'est qu'elle est gratuite. Et qui ont utilisé cette matière première pour réaliser des créations d'une technicité particulière qui font qu'elles peuvent les revendre, qu'elles créent des objets qui sont réutilisables et qui sont durables. الأشكال الجاذبة للصناعات في الورشات تطرح أسئلة حول تصاميمها، خصوصاً أن إنتاج أشكال إبداعية بإعادة تدوير مواد مختلفة ليس عملية سهلة، تصاميم يشرف عليها مصممون تتعاقد معهم كون أو من خلال ابتكارات داخلية. On leur a donné des méthodes à partir de ce qu'elles savaient faire. Donc, dans les devoirs de Darwaza, beaucoup d'entre elles savaient faire du crochet, elles savaient déjà faire des tapis bouche à huit, du tissage. Donc on est parti de là et on leur a montré en regardant, en faisant des recherches, comment avec du crochet on peut aussi faire des choses avec du sac plastique. Donc elles ont appris une méthode par exemple pour découper un sac plastique sous forme de fil continu. Donc il y a une méthode particulière pour le découper qui fait un long fil continu qui permet de faire une pelote. Et après, c'est la même technique que le crochet qu'on fait avec la laine ou avec d'autres produits. On leur trouve aussi des opportunités de vente. Alors ça, c'est ce que peut faire notre association. Régulièrement, on leur propose des stands dans différents événements. On essaye de les connecter en fait avec des points de vente, une certaine clientèle qui s'intéresse à ce type de produit. Et puis on leur fournit aussi un peu de matériel, par exemple des étiquettes. On a travaillé le marketing sur leurs étiquettes. العاملات هنا مقاولات ذاتيات بدأنا التكوين داخل كون قبل 2.5 سنين بعد تكوين ل4 أشهر، وتمكنا من الاستمرار هنا من بين مستفيدات أخريات. احنا ما كناش عارفين هذا الشيء كاع البلاستيك، ما عمرنا خدمناه. واحد النهار ملي جات أمضيل وراتنا كيفاش نخدموا صافي، وانا اول وحده خدمت في الزطان كنخدموا بها جميلتها. من قبل كنا كنجيبوها كنا غير كنرميوها، ولكن من بعد دابا مبقيناش كنرميوها، ولينا كنشدوها كنصبنوها تولي نقيه، نشروها تولي نقيه، عاود ملي كتنشف كنقطعوها بالمقص نقادوها كنخدموا بها هذا الشكل صافي. الساشيه هي بحال البلاستيك، كنشدوها ما كنرميوهاش، كنصبنوها كتولي نقيه، كنقطعوها بالمقص. هذا جين توا كان ما بقاش خدام، وشديناه قطعناه توا صايبناه عباره على صاك. ساشيه بحال هادشي ديال القصير، بحال الطابيات الشاويط. كنقول برافو على أونديل حيت عطاتنا هاد الفكره مزيانه، زعما دارت كافحت معانا بزاف وراتنا وعطاتنا الكثير وداتنا بزاف المعارض. المهارات الذاتية للعاملات في المشروع ساهمت في تطوير صناعتهن بالأكياس البلاستيكية. دربنا تساعدهن زيادة على مدهن بالأفكار التصنيعية على البحث عن نقاط عرض صناعتهن اليدوية المعاد تصنيعها وكذا بيعها. شركة كون وجمعية دربنا نموذجان من بين مؤسسات وشركات أخرى جعلت إعادة التدوير من بين أهداف اشتغالها حماية للبيئة وللفت الانتباه إلى أهمية الوعي بقضية تثمين النفايات بالمغرب في الوقت الذي تسعى فيه المملكة إلى تطوير حلول مستدامة لإشكال تدبير النفايات.